ما يا ساعات سكري ولا نروح ناكل ايه؟ ده ليه بلدي؟ انا بقول لك اكسر هات لي كيلو مين؟ لا واحد بس. ها؟ واحد بس لو لقيناه كويس نبقى نجيله. خد لك كيلو وربع ب10. هات كيلو وربع ب10. بس في ساعات الناس بتقول لك الرمان بيجيب حصوه، صحيح ولا لا؟ حصوه ايه يا عم الحاج؟ ما انا والله قعدت بزرايه واحده الحصوه اللي بتبقى عندنا قد ايه؟ قعدت استغرب والله قلت لهم ازاي يا جماعه؟ طب الناس اللي بتبتدي الرمانيه بتكون حصوه قد كده زيها زي الجوافه، طب ما الجوافه بتجيب حصوه فيها بذره برضه. لا ما هو الجوافه الناس قالت منها عشان البذره بتاكل اللي بره بس. لا هي بتعمل الرمانه نفسها قالت ايه؟ بتعمل امساك بس الجوافه. اما حصوه وبتاع والكلام ده ملهاش دعوه بالكلام ده، التراب هو اللي يعمل. والله انا قلت اسعى للبتاع ده بتاع اللي عند والله العظيم تلاقي كام الرمانه؟ كام؟ لا من غير ما ادوق كام؟ هو غالي ليه كده اول ما يصيبه؟ دي السكر يا واحد ب 5 جنيه. ما انا عارف ده بلدي عشان الدهون اللي هو كله محدق من جوه. احنا كسرينها التفاح عندك كام؟